تشوفون هذا الفيديو. طبعا اليوم راح اسوي فيديو عن مشتريات المدرسة، زين، وباكر يمكن راح انزل فيديو انه اول يوم بالمدرسة. okay، فيلا نبلش. وقبل لا نبلش حطوا like واشتركوا بالقناة على مود يوصلكم كل شغلة جديدة. ويلا نبلش. شنو هذا؟ منزلين قرار جديد للوزارة. غدا اليوم 8 من تموز، يوم الثلاثاء، أول أيام المدارس. شنو؟ شنو يعني أول أيام المدارس؟ شنو يعني أول أيام المدارس وإحنا أصلا ما مشترين جنطة ولا شيء؟ ما مشترين لا جنطة ولا شي، مشترين لا جنطة لا كتب لا أي شغلة، بس لازم أروح لماما. oh my god، شلون كنت راح أنسى؟ يمكن بطلع. ماري، ماما وين؟ أمك هناك بالهول. okay، ايش بيك عصبية؟ انتوا تطلعوني من طوري، استغفر الله. ايش بيها هاي؟ هلا ماما. هلو، ايش قاعد تسوين؟ قاعد اتابع الاخبار، ايش صاير ما صاير، وهذا البرنامج الجديد اللي سووه. زي ماما، تدرين انه باكر اول يوم مدرسة؟ yes، توهم علنوا وقالوا انه باكر اول يوم الدراسة ومدري شنو. دقيقة، ليش تسألين؟ واذا ماما، لا عندنا جنط، لا عندنا كتب، لا عندنا اي شي. كتب هسه خابرة على عمتي تجيب لنا كتب من بنت عمتك. هاي وحدة الي انا. اختي، انت ممكن تشاركين بيها، شو علي؟ يمكن اشوف بنت خالتك، خالتك اكيد عندها. يه، شنو خالتك؟ ماما، ذني كلهن قديمات والمعلومات ما يقبلون هيج. شنو ما يقبلن؟ كيفهن؟ هذا الموجود، ما عجبهن خلي يوزعون هم كتب. ماما، خلينا نروح، زي مو جناط، شلون تستخدمون جنطكم مال العام؟ امي، جنطتي مال العام، جنطتي مبقيتها من صف ثاني ابتدائي ماما، عليها Frozen. يوه، okay، روح. قولي والله ماما. اي، بس وخري عني، خلاص تعبت منكم ومن زنكم. سودا خلصت والله. روح قولي لاخوانك، يلا خلي يبدلون. روح اقول لابوك، اذا قبل ابوك نروح، اذا ما قبل لا نروح. okay ماما، الحين خليني اشوف بابا. طيب خلونا، okay. زين، يلا. yay، راح نروح، yippee. ميري، جهزي كوباية قهوة. حاضر. كوباية قهوة، كوباية قهوة، ما يخلصون. اشوف، خلينا ننزل، بس اذا ما قبل انا ما لي دخل. تعال. هلا بابا. شوف، بخير بابا، سلمت عليك. بنتك تريد تروح تشتري اشياء مال المدرسة. ايه، براحتكم. شكد اموت من برودك هاي، شكد اموت مني، اموت مني. ليش بارد؟ راح تروح تصرف فلوس على الخالي بلاش، تدري شنو يعني؟ بس السنة الجاية تقول لي شنو؟ أنا راح اشتري شنطة جديدة، شنطتي قديمة مو حلوة، صارت عتيقة. خليها، الله رازقنا، المن بعد نبخل ونبقي فلوس على قلبنا؟ اليوم العوز، ساعة العوز نحتاج هاي الفلوس. واحد مات لا سامح الله، يعني بعيد الشر. المهم بس مين تجيب لي فلوس الدفنة؟ قلت عندنا فلوس، خير الله، انا عندي شركة، انتي تشتغلين مرات، شنو شكو بعد؟ ايش عندنا؟ خليهم يتونسوا خلاص. صدق بابا تقبل؟ ايه. ايه اقبل حبيبتي، روحي قولي لاخوانك، يلا. حاضر. ياي ياي، راح نروح، راح نروح. خليني اشوف بيتي حبيبتي. oh my god guys، دقيقة. خلي ابقى هنا يا ماما، بيها شي. انت راح تبقى هنا مو؟ ايه راح ابقى هنا. okay، نلبس لبس، شو البس؟ البس هذي. اوف، وين جناطي؟ هذه المناظر، نلبس هذه، استخدم هاي الجنطة، هذا، واخذ هذه. okay، hello حبيبتي، شلونك؟ نزعج هذي ولا تحتاجين؟ ليش هيك النظارة؟ ايش بيها؟ والله قاعد ترقص النظارة. وين راحت؟ هي، okay، انا شلت اللون، رجعة. تيو نيو، yippee، خل اروح لاختي اقول لها yippee yippee. شكو؟ زين، مو المفروض تدقين الباب؟ تسنيم، ما راح تصدقين. شكو؟ خير؟ ماما وبابا قبلوا انه نروح نشتري اشياء للمدرسة. شو مدرسة؟ يو، انتي طرشة وما تسمعي بشغلة دقيقة. اي، سمعتي بالخبر الجديد؟ يا خبر؟ والله عايشة جوا صخرة، الكل يعرف انه باكر مدرسة الا انتي. باكر مدرسة؟ ما لحقت تونس بالعطلة، ما دريني. المهم، وش اسمه، وماما قبلت انه راح نروح نشتري جنط وكتب. إيه، واخيرا واخيرا ورا اقناع. Okay، بس يمتى؟ هسه هسه، روحي بدلي يلا. جيت عم دقلك سنيك. Okay، يلا طلع برا. حاضر، خلنا ننزل لزعاطيط، خل اقول لهم. خبلة، عندي اخت مخبلة، المفروض افتخر بهذا الشي. بس هذا، اخذ تليفوني بس، ما عندي شي بعد. اوف، راح اتاخر، كلهم راح يبدلون الا اني. زعط. شاكو؟ خير؟ قاعد اباع الماتش. شوف الماتش. ليش؟ ورانا طالعة. وين؟ شو اسمه، رايحين نجيب اشياء مال المدرسة. انا عندي جنطة من. متأكد؟ اي. زين، قبل البيت احسن، ما خلق نزعج. يلا قاعد. اخرتي الماتش. عندك جنطة؟ شعليك، عندي جنطة. لا، دقيقة، خل اتأكد عندي. لا، ما عندي. لا، يمكن عندي. اي عندي، اي عندي. قاعد ما تحتاجين تروحين. اريد اطلع وياكم. لا، ماكو طلعة، بس اللي يحتاجون. يا انا جنطتي قديمة، شوفي هاي النمطة مو حلوة. يلا تعاي. Yay. هذي لا، هاي مو حلوة. يو لبسك هذي. المفروض ترى انا اختار ملابسي، اريد البسها. راحتك. مش قاعد، يلا خلينا نشط. لا تحطي مكياج، ما تحطي مكياج بعد. زعبوط اصلا ما ادري شلون مقابلتك. انا ما كنت بعدي ما اعرف اشطف. اخر عيال، اخر زمن. هاي. خير، قلت دق الباب. ما لي خلق دق الباب، ما كنت دق الباب. المهم عندك جنطة؟ لا، عندي. Okay، عندي. Okay، ممتاز، ما تحتاج تروح ويانا. وين رايحين؟ رايحين نجيب جنط. براحتكم. تأكد انت تجي ويانا؟ لا، قاعد ألعب. براحتك. صاير غريب منعزل. سماش دخلت تطلع برا. ما اطلع، اريد احكي وياك. شنو؟ طلبت ماشي. شنو طلبي من مو برحة طلبتي؟ نصي صوتك، تريد الصعطي يسمعوني ومدري يروحون يفتنون عند ماما. راح تجي، okay؟ فلما نطلع اذا دقيت عليك اطلع جيبها، okay؟ Okay، مع ان انتي بارحة موصي، بس يلا. بس. يلا، لما انا اخلص اعود اصيحك. Okay. أوه. شلبس، شوف مثلا هذا. نلبس هذه. Wow، طلعت حلوة. شاخذ يا جنطة؟ لا، ما أريد، بس تليفوني. اوه، نسيت شوي احط بلشر. خليني احط شوي ميك اب، احط من هذا. Oh my God، وخر التليفون شوي. اول شي لازم احط من مزيل العرق هذا، وراح احط من هذا لانه كلش حلو. بعدين راح احط من هذا البلاشر، اخذ هيك. Wow، اساور تخبلين. اخذ شوي حمرا. Wow، اساور، wow. خليت شوي عطر. تعال. شنو؟ شايف وش تريدين؟ إيه، ادري بيك تقعدين عم تحطين ميك اب، بس لا، ما تحطين ميك اب. لا، تشابه. يلا مش، خلينا ننزل. جيبي التليفون ليش؟ آسفة. يلا خلينا ننزل. تعال يلا. ميري، ماما نزلت؟ لا، بعد شي شايفتها يعني. كيف تعصبين وكيف تعيطين، حتى ما اخذت كوباية مال القهوة اللي هي قالت لي عليها. يعني تخلوني اسوي قهوة بعدين ما تشربوها. سيجتي عمود ما تشربها. ولج مخبلة، شلون كانوا متحمليك؟ ما لك دخل. ايه، عشقت نفسية كذا. يلا سلام. يلا بنات، حياتني جاهزة. wow، طلعت بنات. شو وين شو اسمه الولد؟ ما يريدون، عندهم جنط. شفتوا؟ بس انت البنات مبذرات. امشن يلا. ما تريدين شي؟ ما اريد، بس تموتون واخلص منكم. باعي، تلزمين حدود، شلاسة ارقعك راجدي، اطيرك الكوكب المشتري، فهمتي؟ روحي يلا، وفيها ماما خبلة طقة ونص، مريضة نفسية. ماما انتظرونا. تعالن بطيئات. وين تريد نروح؟ وين نريد نروح؟ اي مكان يبيع شغلات مال المدرسة. شنو هي؟ okay يلا تعالي، تعالي يلا، دخلوا جوا. السلام عليكم حضراتكم. وعليكم السلام. شكو؟ تريدون تجربون عطورنا؟ عندنا عطور كلش تخبل، بس منك. لا ما نريد، احنا جايين على شغلة معينة وخلص. امشي، تعال تعالوا يلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. ايه، وين مكان الجنط؟ بالاخير. okay تعال. يلا تعالوا، هذه جنط، يلا تعالوا اختاروا. okay ماما، كلكم جيبوا تليفوناتكم عمود لا تضيع ولا تنباق، ويلا قعدوا اختاروا يلا. خالة، تريدين تشتري حليب؟ شوفي حليب كلش طازج. لا حبيبتي ما اريد. خالة والله حلو وطيب ويذوب بالحلق. خالة هو شرب، شلون يذوب بالحلق؟ خالة تشتري مني. خالة ما اريد اشتري، شنو هي غصب؟ والله انتم ناس الاغنياء، انتم ناس عنصريين. يا محفظ هذا الحكي، سكتي. اهلا وسهلا، شنو تريدون؟ و شعرك في الشعر، بوعي شعرك في شعرك، ادري. تفضلوا، شنو تريدون؟ نريد نشتري جنط، شنو نريد؟ ايه يعني اي جنطة انت تريدون؟ تفضلوا، تقدرون تختارون. wow، نحن عندنا قسم الأطفال، تقدرون تشترون منه الأطفال. هنا قسم ال hand bag، okay. هنا قسم هذني اللي هيك ينشانن، okay. اي، وهنا قسم مال المدرسة. بالأخير في جنط باقية زايدة عندنا من العام أو وقت العام، حطيناها هناك. okay، اي شغلة تحتاجوها تعالوا لي. باعي، ما ادري شو اشتري. شكلي راح اشتري هذه. طب ربك يا هاي حلوة، هاخذ هذه يعني. والله حلوة ترى، ليش تظلميها؟ ما ظالمتها بابا، هي زوجتي، زوجتي اقصد يعني زوجي. عادي حاجتك. wow، هذه كلش حلوة، أنا اختاريت. كلكم اختاريتوا؟ ايه لازم خليني اشوف شوي ايش كم واحدة. حلوات حلوات جنطهن ما شاء الله. تعاي، وينك انتي؟ ايش اختك؟ لازم هاي. شوف جنط ما جنط. شوف، هاي حلوة. هاي هم حلوة، هاي هم حلوة، بس لا لا، ما اريد اشتري، خلص خلص. يلا بنات، امشن. اعطيني هذا، اعطيني جنطة. يلا امشن. هاك التليفون، ما ادري وين قاعدين. طلع التليفون، قاعدين طلعوا التليفون، طلعوا التليفون. شو علق التليفون؟ ها، لا، هاي ذلك وش طيا بو واخيرا. لا، الحمد لله، هسه ما صار مشاكل. يلا تعالوا، خلي حاسب حاضر. من فضلك، عندنا هاي الجنطة وهاي الجنطة وهاي، يعني ثلاث جنط. هذه ب5، هاي ب5، وهاي ب5، يعني هاي 15. جيب هذا. تفضل، ماشي، تفضلي، ماشي. شكرا، بس وين الدفع؟ Okay. شكرا، مع السلامة. يلا تعال، كافي ساعة السوداء اللي لبست به المناظر. السلام عليكم. وعليكم السلام. اريد collection. دقيقة ماما، دقيقة دقيقة. شو ال collection ما collection؟ دقيقة، لازم احنا نختار امي. شنو انتو تختارون؟ ايه، احنا نختار. خلاص ماما، انتي اوقفي هنا واحنا راح نختار. Okay، بقي جلط يمك، نقدر نختار عدل. Okay، حقوق الام. تعالي، انتي اصلا عندك روضة، راح يعطوك هذا. انا اشيل علاقتي، بدي اشيل علاقتك. راح اخذ اول شغلة من هذه المادة مال انجليزي، وهذه مادة الرياضيات، وهذه مادة العربي، وهذه مادة شو اسمه الحاسوب. هذولا الباقية، كل المواد قاعدة اخذهن. اثنين اثنين من هنا نموت يطلع أحلام والله. Oh my God، انا ما اخذت اثنين من هذا. Okay، خل ارجعها. يلا ها، خلصت. دقيقة اشوف كل موادي. تفضلي، يلا اختي، شوي بخر حضرتك. هذه، هذه، وهذه. حضرتك عندنا collection اثنين كل المواد. حضرتك انت يعني جاية المكان مرموق. Okay، فراح احسب لك هذه ب10 وهاي ب10، 20. 20؟ ليش 20 ان شاء الله؟ ليش؟ شو هي؟ كلها كتب. حضرتك عدد الكتب اللي اخذوها مهولة. اذا مهولة ما مهولة، ما لي دخل، ما ادفع 20. اي حضرتك رجعي تشوف كتب. شلون وياك؟ شلون وياك انت؟ انا شو علي؟ اخر شي 15. ما يصير. شنو ما يصير؟ انا مرة رحت للمتنبي، okay، رحت للمتنبي، كانوا يبيعون هذا كله ثلاث سيتات ب20، انت تبيع اثنين، ليش؟ يلا حسبي شاب 15. اي وين؟ ما عندي هيك عدل. Okay، صراحة اروح اجيب من هذا صاحبي واجي. عندك من هذا مال card؟ اي طبعا عندي، هاك، شكرا. شكرا، عفوا. يلا تعالن بنات، شيلن جنطتين وتعالن. ماما، بس كل شي ثقيل. چبي، كل شي ثقيل. اخذي جنطتك، چبي. ها، شيلي انتي جنطتك، شيلي انتي جنطتك، شيلي انتي جنطتك. يلا مشي للبيت، يلا قدام البيت، خلاص قد تأخرنا. أنا كلش جوعان، يلا خلينا ناكل. دقيقة، خل اروح اشوف منو على الاكل، قصدي منو على الاكل، استغفر الله، منو على الباب، منو؟ احنا بابا، افتح الباب. okay، هسه جيت. بابا، اخيرا فتحت لنا الباب، صار لنا ساعتين واقفين على الباب، ما حد يسمعني. اسف، كنا قاعد ناكل. شلون طاقكم قلبكم تاكلون واحنا ما موجودين؟ اسف اسف، تفضلوا يلا. تعال. ماما، ايه ممكن تشوف راح تاكلون بدونها، بدون خواتكم. استغفر الله، كذا ابسس ماري. نعم، تعال لزمي. لازم تعطوني baby baby، في لازم. يلا قعدوا اكلوا. حاضر يلا هناك انتم انتظروني، سد الباب وجهي. كنا جوعانين والله. بارد. yummy. يلا اكلوا انتو توم. حاضر ماما، قاعد اكل انا خيار. خل احط هون. بخري بخري انت مين؟ دقيقة صبر، خلينا نجي. لا قبل يريدون يركضون. هذا مالتي، هذا مالتي. تعال زعطوط. ها. شكو. شيلي هذا. حاضر. اعطيني الطفلة. أول شغلة راح ننزل جوا. لا ماما، خلنا نصعد ماما. Oh my god، هو اشياء لازم اصفيها. احط التليفون هنا، احط الكتب هنا، احط الشنطة هنا، خلي افتحها. okay، راح اخذ كل الكتب على مود ولا معلمة تحكي علي وتقول انه ليش ما جايب كتابي. اخذ هاي مزيل العرق، واخذ هاي هذا، اخذ هذه، واخذ هذه. Oh my god، دقيقة، ايش اسويها؟ وهذا هيك فوقه، اقدر اخذها وياي. okay، جهز جنطتي، خلي ابدل، البس بيجامتي. وين راحت البيجامة؟ okay، البيجامة اختفت. اوه، هيوتها. Wait. Okay. أنام شوية وأنام، إني أبغى أراسل صديقاتي مثل هذه. لا، خذ الجنط، حطها هنا. Okay، هسه خلصت، خليني اراسل صديقتي. اروح ذي الغرفة. Oh my God، انا اريد اطلع ويا صديقاتي باكر. شنو؟ وين رايح؟ يريد ينزل. انت ولدي، بعدين هذا وش عجب. Oh my God، جبتي لي اي شغلة؟ لا، انت ما ردت. اوف، كان المفروض تجيبي لي. وين الاخوة؟ ماكو اخوة. يلا، اريد اخوة. Yay، واخيرا صارت جنطة جديدة. خليني احط العابي واحط مالتي تابلت. شو نسد؟ حطه هنا. وين بيجامتي؟ خلي اقعد على ايبادي. خلاص، اتفوق غرفتي. يلا انزل براحتك. Oh my God. جهازت كل شي. خلني، oh my God، ميري شريتها، شريتها من هذني. Oh my God، خليني انزل. يلا، اكيد ننزل جوا. جيت. بابا، خير. باكر تبدأ ويا أصدقائي ورا ما أخلص من الدوام. وين نروحون؟ ما أدري، يمكن يسوي شي يمهم ضوء أكو كشك هيج صغير، ممكن نروح نشوف. إي، بس لا تتأخر هواي وي، يعني أنت تطلع من المدرسة الساعة 1، ب3 أنت لازم بالبيت ترى. إي حاضر، أصلا قبل 3. تمام، يلا شكرا. هلو ماما. هلو، شو عجبك بالنازل؟ جلست من بابا انه باكر اطلع. او okay، براحتك. ازمتك شوية ماما، ما اعرف شلون اتعامل وياها. يا عادي، ازم شوية. دقيقة، خلي اروح ادور على شغلة. ماما قاعدة تضحك. يعوف تضحك يا اخي. اقعد هنا، اجيب فوني. دقيقة. تعالي. ما نمتي؟ ماما، دقي الباب على الأقل. لا، ماكو، دقي الباب. يلا روحي نامي. حاضر، اعطيني تليفون دقيقة. تحاولي تستبكين وتجين تاخذي، ترى ادري. حاضر، تصبحين على خير. تصبحين على خير. يلا ماما، يلا وقت نوم. ما اريد انام. لا، راح تنام، يلا روح. حاضر حاضر، حروح حروح. اعطيني التوب. ماما، بس اريد. لا، خلاص، صارت مدارس، خلاص، ماكو بعد لعب، بس ماكو لعب. كنت ناخذ فيها بس ساعتين باليوم. ويش وهاي ورمة، طبعا ما تخلصين دراستك. يلا روحي نامي. تصبحين على خير. تصبحين على خير. يلا نومي. ماما، استوني قاعد ألعب. لا، ماكو استوك ما استوك، أنا ما دخل. يلا نوم، اعطيني تليفونك، يلا تفضل، شكرا. تصبح على خير. طفي الضوء دقيقة. Oh my God، فتحها. Okay، تصبح على خير ماما. بك هذا مش مو اخاف. Okay، ست هذا هو كل ال oh my God. Okay، نطفي كل الأضوية. يلا خلينا ننزل جوا عمود انام. يو. تعاي شهر ناس، شهر ناس نجيبها هنا. طيب، خلي هذا، طج هذي وطب هذي. Okay، نحط هذي برا. اخذ التليفونات. يه، ذيك فوق لازم اصعد لها، مو مشكلة اصعد لها. ها، اخذت التليفونات؟ طبعا اخذت التليفونات، اخذهم فيهم بس ساعتين باليوم وما يخلصون واجباتهم طبعا. Okay، صعد هذيك. تسنيم. ماما، ليش ما بدلتي؟ والله شوي كنت تعبانة. ليش؟ ليش؟ دقيقة، قاعد تقضي ماراثون. يلا قومي بدلي ونام. اعطيني تليفونك. ماما، قاعد اراسل رسائل مهمة. ماكو رسائل مهمة، ما رسائل مهمة، مالي دخل، يلا نامي. في الأرض. What is that? Do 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 do. خلاص كشنت. هذا اني do do do. يلا خلاص. Oh my God، هذا اتشعل. يلا خلينا ننام. بنات كلهن نامن؟ ايه، كلهن سحلتهن النوم. Okay، اي وين مات التليفون؟ تليفوني my God، ما قاعد يطلع. ست الضياء، هذي وهذي، هذي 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 وهذي. يلا يلا guys، احنا وصلنا لنهاية الفيديو. اذا عجبكم هذا الفيديو حطوا like، واذا ما عجبكم هذا الفيديو حطوا، واذا انتم مو متأكدين حطوا تعليق. الفيديو مع السلامة.